فرفشه في رمضان مع نورة ومديان، وي قناة الايوسي راح تنسى الاحزان. مع الكل نحب الفرفش، مو قصدنا احنا الاذية، غايتنا نزرع بسمة لعوائلنا العراقية. ضحك ولعب، خلي الناس كلها تفرفش، حتى لو صار بيها كتل، احنا القصد انه نحشش. حشش حشش تحشيشه، مع فرفشه اشرب شيشه. نورة تحكي ويا الناس ومديان هو اللي ياكلها. على وجهكم احنا الضحكة بالفرفشه راح نرسمها. مقالب طريفه وعركات خفيفه، لكن كلها بالنهاية اشياء ظريفه. بعض الناس صارت عندهم من الفزه يمكن جلطه. فرفشه رمضان اوعى تغير المحطة. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام بحلقة جديدة من برنامج فرفشه. فرفشتنا اليوم راح تكون ويا عائلة تركمانيه، ونقول التركمان تحياتنا لكم وين ما تكونون. بحلقة اليوم رحنا على عائلة، حكينا وياهم، بس كانت كلش على نياتها. دخل عليه مديان بده يقول له الجواب، وافق على الجواب، بس أني ما وافقت. شوفوا ايش صار ويانا. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، احنا اليوم بالبارك واكو عائلة راح نروح عليهم نسألهم أسئلة. تعالوا وياي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك؟ يا هلا بيك، اهلا وسهلا، يا هلا بيك. من وين؟ انا جاي من كركوك اربيل، اتونس هنا بهاي الحدائق الجميلة، الناس كلها مزدحمة، نتونس، جو بارد، امان، كلش حلوة يعني، اتمنى على طول اجي اربيل بهاي المكان الجميل. ان شاء الله. اسمك؟ اسمي اني صلاح الدين علي من كركوك. اهلا وسهلا. احنا برنامج راح نسألكم أسئلة ونشوف عندكم معلومات عامة لو لا، okay؟ بسيطة سهلة. نتعرف على العائلة اللي وياك، عائلتك مو؟ عائلتي ام محمد، هاي صفي جايبها من الدكتورين انا. أيوة. الاسم؟ ام محمد من كركوك. اهلا وسهلا. انا ام هجران من كركوك. اهلا وسهلا. سارة. اهلا وسهلا بكم. السؤال الأول. تفضل. ما هو لون الصندوق الأسود في الطائرة؟ هو مو لونه مو اسود، بس هو يقولون الصندوق الاسود. صحيح. اعتقد لون ازرق يعني مو اسود. شو تقولين؟ اعتقد لونه وردي. ارسلكم على رأي، اتفقوا على رأي واحد. ماشي، يقول لونه اسود اعتقد يعني برتقالي، محتمل برتقالي. زين، ما اريد احتمال، اريد رأي واحد. برتقال لونه. شو تقولين؟ برتقالي؟ برتقالي مو اسود، برتقالي. آخر شيء؟ اخر شيء. okay، جوابك صحيح. حسألك سؤال ثاني. السؤال الثاني. السؤال الثاني، كم تستغرق مدة حمل الفئران؟ الفارة. كم تستغرق حمل ماله؟ ايش قد المدة مالتها وتولد؟ تولد تقريبا هم 9 اشهر مثل الانسان. شو تقولين ام محمد؟ حجيك 21. الفارة. 21. كم يعني كم تستغرق؟ بس الجائزة. اقول لك. ما تصور. تفضل حبيبي. ما اريد اجاوب وياكم. لا لا. اشارك؟ لا لا. من حضرتك؟ من حضرتك؟ انا لا بس وياكم هو؟ اي انا اعرفه ابو علي. منو ابو علي؟ منو انت جاي من انت؟ من انت؟ مو ابو علي. من هو؟ تفضل حبيبي تفضل. من انت؟ تفضل رايد شيء؟ لا ابو علي هو. تفضل حبيبي ابو علي. الذي ابو علي هو جائزة. من حضرتك؟ بس انت كم منو انت؟ منو انت؟ اشارك وياك؟ تشوف عائلة قاعدة؟ اشارك وياكم؟ شنو تشارك ويانا؟ عرف وليك؟ يابا ما يقبلون، ما يقبلون عائلة. مشاهدينا، دخلت على العائلة وجاوبت، وابو محمد قبل اشارك، بس مو هنا المشكلة. وين؟ ام محمد ما قبلت، قالت له ما يشارك. خلينا نجي نشوف ام محمد راح شو تسوي وابو محمد شنو ردة فعله. تعالوا ويانا. انت رجال شنو ما ممكن يقبل؟ تروح؟ ممكن تروح؟ انت مو رجال. انت شو عليك؟ ممكن تروح؟ بس لا تتدخلين، انا احكي ويا الحجي. وانا ما طلعت وياي بالكادر، ممكن تروح؟ يقول ما يقبل، ابو القاسم ما يقبل. من هو؟ حبيبي بس قول لي تفضل عيني. ما لك دخل بيهم، انت رجال انت. ما لك دخل. تعال. ما نقدر. انت ما لك دخل، انا شنو احكي ويا ما لك دخل؟ الحجي. وانا ما طلعت وياي بالكادر. الشباب حبيبي انت انت تقبل ولا ما تقبل؟ ما اقبل، ما اقبل، ما يقبلون، ما انا ما أقبل. من امه؟ من امه؟ يلا تروح. يابا خلينا نصور خاطر الله، يابا خلينا نصور خاطر الله. تستحي على هم من امه؟ من امه ما يا يقبلون؟ علي، ايش عليك انت؟ انا شو انا اقبل جائزة. ما يخالف، ما يقبلون. سلام ولو سلام ولو ولو صفيق خلي يابا ولي. نرخصك، انت تحب عيني ابو الشباب عائلة. تفضل. إيه؟ عائلة ما يقبلون. انت يعني ما عندك عائلة ما يقبلون. اروح؟ اي والله. اروح اجيب عائلة مثلا واجي؟ لا، ما يقبل ابو الكادر ما يقبل. انا راح اجيب عائلة واجي. بعدين لا يجيك ممكن تروح، كادر لا يجيك لا عليه. تجيب عائلة ولا. اختي انت ما لك دخل، انا احكي ويا الرجال. وانا ما انا طلعت اقول لك وياي. اقول لك انا ما طلع وياك، انا اقول لك عيني. هو ابو علي يعني هو انت اقاربي. ابو علي؟ لا ما لا اعرفك ولا تعرف، وين اعرفك؟ انا من كركوك، وين تعرف؟ انت مو اقاربي. خير خزول ما يعني هسه اروح ما تريدني اصور؟ شيء مثل خير خير. اقول انا ابو علي اقاربي. بس تقول لي هسه انت ايش رايك؟ اسمع علي انت. حبيبي انا بس اوي الحجي لان هو اقاربي، هو ابو علي هو اقاربي. يعني هسه اروح ما اصور وياه؟ انا انتظرك؟ شنو تنتظرنا؟ يلا اخابرك. روح عيني روح. اخابرك ابو علي. بس روح عيني تروح ما ادري. انا راح اخابرك، حروح. يلا. شنو؟ منين هذا اجى؟ ما هو لون الصندوق الاسود في الطائرة؟ لون الصندوق هو مو اسود، لونه برتقالي. برتقالي. ايه هو لون اسود سميه، بل من هو لون اسود، هو لونه برتقالي. متأكد من متاكد الجواب؟ 100%. أم محمد متأكدة من الجواب؟ الصندوق الأسود. خابر عليك رد رد. خابر عليك رد رد. ده خابر عليك. تفضل عيني انت بس قول لي ايش رايك؟ لا انا قاعد اخابر عليك رد رد. يعني انا خاطركم ما دا اسوي شيء. يابا عيب كلام واحد، انت يقول لك روح من عندنا. إيه انا قاعد اخابر عليك، انت مو ابو تخبر علي. عليه، لا تخبر عليه. امسح رقمك؟ ايه شو المشكلة يا ولد؟ هذا مين اجانا؟ انت منو يابا نعرفك؟ انا قاعد ادق عليه وما يشيله. تروح أخويا، ممكن عزيزي تروح، ما يعرفك لا هو. اعرفك ما ولا دخل أنا. تعرفني، روح من عند عزيزي. سلاح قد ممكن يا تروح، يعني احنا نريد هاي نكمل أنا عندي ضربة، البرنامج. نريد نكمل البرنامج. يجي احنا واحد يجي من كركوك هم مسوي بينا هيجي، احنا غريب زين، احنا نصور شيء عيب، بس قلنا كلام واحد وروح من عندنا يا اخي، روح غير مكان. ممكن؟ انت مو ابو علي اقاربي. لا يابا لا اعرفك ولا تعرف. يعني هسه انا اروح. ايه روح عيني. ايه تمام. اروح؟ ايه تمام. ايه روح. يلا حروح انا. ايه روح عيني. يلا. يا ما ندري. حروح. يلا روح. يلا. السؤال الأول. إيه، تفضلي. ما هو لون الصندوق الأسود في الطائرة؟ لون الصندوق الاسود هو صح يقولون اسود، بس مو اسود، لونه برتقالي. كان يتعصب أبو محمد، بس أم محمد شو تقول له؟ إذا أطلع وياك وتتعارك بعد ما أطلع وياك. خلينا نشوف أبو محمد تعصب قتل الميديان لو لا. خلينا نشوف. ابو علي يقول برتقالي. ابو علي قاعد ادق عليك شيله. انا مساعدتك يا لونه برتقالي. ابو علي رد على التليفون. لا تصور يعني شنو هذا كل شوية رايح جاي؟ هو ضوء زي الرزان طبعا. يعني مو عيب عليك رايح جاي؟ انا قاعد اخابرك ليش ما وين تعرفون رقم مالي؟ اي قاعد شو دق وينه؟ شو سديته هسه؟ شنو سديته؟ انت هسه سديته. اخويا ممكن تروح يعني نحكي وياك شو تريد من عندنا؟ شنو مو انا ويا ابو علي، ويا ابو علي. يلا بل وين بدا خيره؟ وين بدا قابضة ما بدي خيره. ايش قد طولت؟ وين قابضة؟ يلا يلا يلا. بالضبط شو تبي؟ دور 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 دور. دور حتى بتنام. هاي بتنام. انت شو يا سلام يا سلام بدنا نعوضك ان شاء الله ما. اضرب على حدك. اروح وياك؟ تروح من عند لولا. اروح؟ اي روح. ما محتاج شيء؟ ما محتاج كل شيء. ولا صحتني. ما اذا صحك عود قول لي. من ادق عليك شيل التليفون. إيه، يلا. ممكن تروح؟ راح اخابرك انا. شنو تخابرنا؟ منين تعرفنا؟ انت منين؟ انت شو تريد؟ يا سلسل هذا ما نخاف. وين هو يعرفني ما لك منين؟ انا ببغداد. إيه، انا بكركوك شلون؟ انا كنا ببغداد، كنتوا جوارينا. وين جوارينا؟ جوارينا. ما تروح. ابو الشباب. انت مو ابو علي. زين انت ليش لا، مو أبو علي. ليش تلزم؟ هو ابو علي. لا بس هو ناسيني. لا والله. انت مو ابو علي؟ لا ابو علي انا ولا انا من كركوك، لا اعرف اول مرة اشوفك انا، اول مرة اشوفك. لا انا كنت صغير وكبرت بس انا اتذكرك. كنتوا جوارينا انتم. انا دا احكي لك هسه ولا اتذكر. ممكن تروح؟ اتركني بعدين بقول لك ترى اضربك والله. اتركني بعدين بقول لك ترى اضربك والله. والقرآن يضربك. ابو علي لو مو ابو علي. والقرآن يضربك. ابو علي لو مو ابو علي. انت ابو علي لو مو ابو علي. روح من عنده ولا لا؟ لا اسمع اسمع. الكاميرا الخفية، الكاميرا الخفية. لو تكون كاميرا خلفية. حياتي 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 حياتي. بعد الكاميرا، بعد ايش على الكاميرا؟ بعد الكاميرا؟ شو مثلني يعني؟ والله والله العظيم ما ادري يعني. نقول لك رمضان كريم. اشكرك يعني ما كل عام وانت بالف خير واسفين على هذا التطفل. يابا بسيطة سهلة سهلة. شو تقول للناس؟ يابا الحمد لله احنا مرتاحين هسه، ولو صار هاي شيء ازعاج علي، بس انا ما ادري بانه هذا انت هيك طالع فينا. انا اسف. لا احنا نعتذر من عندك. الحلقة عجبتني والله. خلينا. عجبتك الحلقة؟ عجبنا هاي الحلقة كلش حلوة، بس مو يعني لو اني يعني ما تحملت بعد. يعني تضربني والله ما تحملت. هسه انت ابو علي ولا مو ابو علي؟ لا هذا هو اني مو ابو علي. اقول لك انت كنت ويانا ببرنامج فرفشه من قناة AUC الفضائية. اشكرك. وكل عام وانت بالف خير بمناسبة شهر رمضان الكريم. ابو محمد ولا ابو علي؟ ابو محمد. ابو محمد انا. ابو محمد. توقعت تكون كاميرا خفيه لو لا؟ ما توقعت والله. ما توقعت. لا والله ابدا نهائيا، حتى ما تقدر تزعل تقدر. وين الحجية؟ الحجية تروح تشتكي والله. حجية تروح تشتكين علي؟ تشتكين علي؟ والله واي. كل عام بالي انت كنت اروح اشتكي عليك. كل عام وانتم بخير بمناسبة شهر رمضان. والله ما توقعت. ما توقعت؟ لا والله بس يعني عجيب يعني ما ادري شلون طلعت. لا احنا اسفين للتطفل وفد شيء، بس الهدف من عندها هو طرفه. نعرض الحلقة. شنو؟ الحلقة نعرضها بالتلفزيون؟ نعرضها مو احتياطيه. ماكو مشكلة. لا ماكو. هي الكاميرا الخلفية. اشكركم على هذا البرامج وعيدوها، بس لا تكون يعني انا يعني ولو جيت عليك يعني اعتذر يعني ما ادري. لا بالعكس يعني ان شاء الله ما يصير شيء. احنا نعتذر من عندك. مشاهدينا الكرام، مشاهدينا الكرام، شفتوا ابو محمد طفلت عليه وقلت له ابو علي، الرجال بقى شاك هسه هو ابو محمد ده ابو علي، بس بقى ابو محمد. ابقوا ويانا انتم لا تروحون، عندنا كل شوية من هالمقالب والعوائل العراقية وايد. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا ويانا بحلقة هذا اليوم، والحلقة كانت كلش حلوة وكلش عجبتني، انا ما سيطرت على نفسي بس قاعدة اضحك. ان شاء الله باكر انتظرونا حلقة جديدة ومقلب جديد. Bye bye. فرفشة في رمضان مع نورة ومديان وي قناة AUC راح تنسى الأحزان. مع الكل نحب الفرفش، مو قصدنا احنا الأذية، غايتنا نزرع بسمة لعوائلنا العراقية. ضحك ولعب خلي الناس كلها تفرفش، حتى لو صار بيها كتل احنا القصد انه نحشش. حشش حشش تحشيشة مع فرفشة اشرب شيشة. نورة تحكي ويا الناس ومديان هو اللي ياكلها، على وجهكم احنا الضحكة بالفرفشة راح نرسمها. مقالب طريفة وعركات خفيفة، لكن كلها بالنهاية أشياء ظريفة. بعض الناس صارت عندهم من الفزة يمكن جلطة. فرفشة رمضان اوعى تغير المحطة.